هادشي ناضي، هادشي ناضي، ناضي كناضي. تا الزرق زوينة راه حنان، كنت ديتي الزرق يجيك فن. هادو بالحق انا كدابت، نوض نوض تركب. السلام عليكم يا احلى متتبعين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ جمعه مباركة بالصحة والسلامة، دخل عليكم يا ربي بصحيحتكم بمعزه ليكم باش تمنيتوا يا ربي يا ربي. وجيت هاد النهار ندوزوه معايا والله يحفظكم ونجيكم. خرجت واحد الخريجه وشاركتها معكم خفيفة ماشي شي حاجة. هذه هي الغديوه ديال هاد النهار. اليوم الجمعة درنا كسيكسو عنيبات، الله يدوم علينا نعمة ويحفظها من الزوال، وبصحتكم وراحتكم، بصحتي وراحتي والله يحفظكم. المهم خرجت واحد الخريجة أنا وختي، بغات تقدا هكا بيجامة وداك الشيء، دات بيجامات، ديت أنا الدراري صنادل. المهم انتم معايا ونتمنى يا ربي يعجبكم فيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. وراه قلت لكم مازال انا راه مازال عند الوالدة، هي قبلوا لي اللي درتو قبلوا عليه، الله يحفظكم ويجيكم. شكرا لكم بزاف، شكرا على الكومونتيرات ديالكم الزوينين، الله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا داخل الوطن خارج الوطن، خوتي الجزائر خاوه خاوه ما كاين عداوة، والله يحفظكم ويجيكم. واللي وصل لهنا ما تنساونيش بواحد ال like فضلا ماشي امرا، الله يسهل عليكم. هادشي اللي كاين. هنا راه اختي بغات بيجامه، المهم انا عجبتني الزرقاء وعجبتني حتى الكحله، هي دات الكحله وانا بغيت الزرقاء، المهم زوينين. وهادشي اللي كاين. هادو هما الصنادلات لوليداتي، هذيك الراية الحمراء الريان، ونور الدين ديت له الخضرة. ايوا هادشي اللي كاين. هادي جاتو كبيرة، عاد يعطيني وحده على قياسو. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. وهنايا رحنا غاديين، هنا راه تتهضر معكم ضحى تتشير لكم، صافي خارجين. هنا طاح لينا الظلام، المهم خريجة خفيفة، غنطلعوا للمدينة وانتم معايا خوت ديالي. صافي ما ركبنا ما والو، مشينا على رجلينا ما ركبناش، وهكا الدراري باش يفوجوا شوية، وجلسنا في ديك البلاصة ديال الالعاب لعبوا شوية، ولكن كان الظلام، هذاك الشيء علاش ما صورت لكمش. هنا وصلنا للمدينة، ايوا وراكم عارفين عندنا بنيات بغاو الدمالج، بغاو السناسل، بغاو، المهم دايرين لهم الخاطر ديالهم، وهادشي اللي كاين. واللي عنده شي وليدات الله يخليهم له، الله يحفظهم له يا ربي من آفات الدنيا، بنات وليدات، المهم وليداتنا ما نبغيو لهم شي حاجة خايبة، وهادشي اللي كاين. وبقاو معايا ما تزابيوش. وهنايا راه جيت نشري لإسراء بيجامه، وشريت لها بيجامه، ايوا هادشي اللي كاين. باندات، المهم هيبنا عليهم شوية، المهم راكم عارفين فوجناهم، ما يمكنش ندخلوا بيدينا خاويين. ونتمنى تقبلوا على هاد النهار، وهادشي كاين. الله يحفظكم ويجيكم. شكرا لكم بزاف بزاف يا احلى متتبعين، شكرا لكم. هنا كنت ندخل اسراء اصحاباتي نتقبلها ودنيها، ايوا وقالت لي اختي لا ما نتقبلهاش ودنيها، المهم نتقبوهم لها ونديروا لها عشيويه، وغادي نشاركها معاكم. بقى لها دابا شهير وتكمل ليا عام، غتكملوا في شهر 9. ايوا قالت لي ونديروها هكا بيناتنا ونضحكوا ونلعبوا، لحقاش اختي رجاء اللي في الرباط مازال ما جاتش. ايوا وقلت علاش لا نتسناها حتى تجي ان شاء الله ونتقبلها ونديروها هكا عشويه بيناتنا، ونتمنى تقبلوا عليها. راه غادي نشاركها معكم الحباب ديالي. وهادشي كاين. اللي عنده وليدات الله يخليهم له. هادي راه الساحة ديال الهديمه خوتي، راه قربوا يكملوها، قربوا يكملوها بالاصلاح. ايوا وراه نتقبلها وديناتها، ونهار اللي غنتقبلها وديناتها ندير لها ها. ايوا قالت لكم امي هاي تتسلم عليكم، هضري معاهم امي. الله يحييكم كل عام، حيا الطاعة والرضا، يا الطاعة والرضا وطول العمر والهنا والراحة وعاش المالي. والله يحفظكم ليا. المهم هي سلمات عليكم الوالدة وانتم سمعتوا الصوت ديالها وراه انت نمونطي حداها. ايوا وسلمات عليكم والله يخليكم ليا، واللي عنده شي مهمة يتهلا فيها، وراه الوالدين ما كاينش بحالهم اخوتي، المهمة والاب ديالنا تا هو الله يخليه لنا والله يطول عمركم تا نتوما كاملين. المهم هنايا جينا la foire ركبناهم شوية. المهم هادشي كاين، نتمنى يعجبكم هاد النهار اللي دوزتو معايا والله يحفظكم ويجيكم. المهم هادشي اللي كاين. هنا راه جبنا الدراري، راكم عارفين خرجناهم ما يمكن لهمش يشوفوا la foire وما يركبوش، قالك والو يركبوا. ايوا ركبوا وشديتهم شوية. ايوا التليفون طفاليه، واخا راه عاودوا ركبوا طفاليه التليفون. هذاك الشيء علاش ما زدتش صورت معاكم، ونتمنى تقبلوا عليا وقبلوا على الفيديوهات اللي تنشارك معاكم، وشكرا لكم بزاف بزاف يا احلى متتبعين. شنو تقولي لهم امي؟ قول لهم ما تنساونيش بواحد ال like. ما تنساوناش، الله يستر عليكم. هادشي سمعتوا الوالدة.